السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هاد الحلقة غادي نحاولو نشوفو التصحيح ديال السلسلة الأولى، لي زوند ميكانيك بروغريسيف، خاصة التمرين الأول. ليكزيرسيس 1 تيقول: La figure ci représente la propagation d'une onde le long d'une corde élastique AB. Sa longueur AB est égale à 10 mètres à deux instants, T1 est égal à 0,1 seconde et T2 est égal à 0,2 seconde. نلاحظ جوج ديال التسجيل أو ديال الحبل. Premièrement, السؤال الأول: cette onde est longitudinale ou transversale justifiée؟ مشطور ليا ولا مستعرضة لجوابك. Deuxièmement, calculer V la célérité de propagation d'onde. Troisièmement, déterminer la longueur L' et la durée delta prime T' de la perturbation d'un point de la corde. Quatrièmement, dessiner l'aspect de la corde à l'instant T3 est égal à 0,3 secondes. D'accord. إذا غنبداو بالسؤال الأول. La figure ci donc cette onde était longitudinale ou transversale. واش طولية ولا مستعرضة؟ جوستيفي. هنا تيبان لي الحبل كما سبق وقلنا في الدرس أن الحبل دائما هو عبارة عن موجة مستعرضة اون ترانسفيرسال كار التعليل ديالنا اون ترانسفيرسال كار لا ديريكسيون دو لا بيرتورباسيون اي بيربونديكولار على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون، يعني اتجاه ديال التشويه متعامد مع اتجاه الانتشار. السؤال الثاني: كالكولي في لا سيليريتي دو لا بروباغاسيون دو لون، وحسب سرعة انتشار الموجة. إذا هنا عندي الحالة ديال الحبل عند اللحظة تي واحد كتساوي 0.1 سكوند، وعند تي جوج كتساوي 0.2 سكوند. دونك كما كنحاول نشوف المقدمة تاع الموجة الفخوندون، يعني المسافة اللي كاينة بين المقدمة الموجة الأولى ومقدمة الموجة الثانية غتكون واحد المسافة دي، تقريبا 4 ديال المربعات، وكل مربع كيمثل 1 متر، إذا دي كتساوي 4 متر. والمدة الزمنية ديال تي هي تي جوج ناقص تي واحد، تي دو موان تي ان، يعني 0,2 موان 0,1 تيكال 0,1 سكوند. ونستعملو العلاقة ديالنا ديال السرعة، لا غولاسيون دو لا سيليريتي و بيان دو لا فيتيس في كي تيكال دي سور دلتا تي. ابليكاسيون نيميريك، دي هي 4 متر و دلتا تي هي 0,1 متر 0,1 سكوند، وكنلقى أن السرعة ديالي هي 4 متر بار سكوند. Troisièmement, déterminer la longueur L' et la durée delta T' de la perturbation d'un point de la corde. هنا بغينا نشوفو الطول ديال داك التشويه، دونك الطول ديالو والمدة الزمنية ديالو. هنا كيبان لي من خلال الشكل، هنا عندي الطول ديال هاد التشويه L' كيساوي 2 ديال الأمتار، 2 متر. وهنا غنستعمل العلاقة ديالي بطبيعة الحال، لا longueur de la perturbation L' est égale à 2 متر، وغادي نحاول نحدد ديال المدة الزمنية دلتا تي دو لا بيرتورباسيون، نسمى العلاقة في كي تيكال ال بريم سور دلتا تي، يعني المسافة ديال التشويه على الزمن. دونك دلتا تي بريم هي المدة الزمنية اللي غتستنتجها من العلاقة في كتساوي ال بريم على دلتا تي بريم. إذا العلاقة رياضية دلتا تي بريم كتساوي في على ال بريم، و في فهي السرعة على سيليريتي كونستونت، كتبقى عندي السرعة ثابتة في أي لحظة من الحركة ديال. دونك في كتساوي ال بريم على دلتا تي بريم. إيميدياتمون ال بريم أو كنقلب على دلتا تي بريم كتساوي ليا ال بريم على في. إذا ال بريم كتساوي 2 متر، في ديجا حسبناها هي 40 متر بار سكوند، بالتالي كنلقى المدة الزمنية هي 0.05 سكوند. السؤال الرابع: ديسيني لاسبي دو لا كورد ان انستون تي 3 تيكال 0.3 سكوند. بغينا نشوفو نمثلو المظهر ديال الحبل في اللحظة تي 3 كتساوي 0.3 سكوند. إذا هنا أول حاجة غنحاول نحسب هي نحدد المسافة ديال ديك الموجة ديالي ولا مقدمة الموجة من المنبع عند اللحظة تي 3. دونك لا ديستونس دي كتساوي في فوا دلتا تي، غنستنتجوها من العلاقة ديال السرعة، وفي عندنا هي 40 متر بار سكوند، دلتا تي هي تي 3 موان تي 0 هي 0,3 سكوند، وبالتالي دي المسافة دي من المنبع حتى مقدمة الموجة دي كتساوي في اللي هي 40 مضروبة في 0.3 هي 12 متر. بالتالي كناخد ليا التمثيل ديالي ونمثل ليا مقدمة الموجة، ما غاديش نبداها من المنبع وإنما غادي نبداها من جهة اليمين.
حسب 12 متر 12 مربع، وهذيك هي المقدمة ديال المولى الفخوندون. كنمثل هي التشويه بحال هاك نحو الأعلى من المقدمة، ثم نربطو بالمنبع. وهذا كنكون بطبيعة الحال مثلت ليا لاسبي دو لاكورد في أي لحظة بغيت تي 3 تيكالا 0.3. وهنا كنتوقفو على التمرين، يعني ما بعد غنشوفو التمرين